عليكم، معكم المهدي الداكي، beatboxer معروف عندكم، responsable ديال groupe d'animation 313 d'animation artistique. اش غادي نقول لكم بالنسبة للمشاركة ديالنا في الملتقى الاقليمي للمواطنه؟ كنشوفها جد ايجابية بالنسبة لحنا الفرقة شابه كتكون من عناصر شابه، وهذه فرصة لينا باش نتلاقاو مع الشباب ديال الاقليم ديالنا، باش نشاركوا معاهم جميع الافكار ديالهم اللي غادي ينفعونا هما وحنا ننفعوا بهم هنا المستقبل ان شاء الله. كنشوف انا جد ايجابية باش تشارك اول حاجة مع جمعية لجمعيات الكبار تقريبا، جمعية الشعلة وجمعية المبادرة المواطنه. هذه فكرة جد ايجابية اننا درنا واحد الشراكة ما بين هذا الملتقى وما بين ال groupe d'animation اللي يلاه تاسس دابا غير مؤخرا. ال groupe d'animation، بالنسبة لل groupe d'animation جمعنا منه دراري اللي déjà معروفين، كاين بالنسبة لزكريا اعيش اللي داز déjà في X Factor، شي دراري قدام في ال domaine، des pianistes، guitaristes وكا فرقه موسيقية، à part الفرقة ديال la danse، وكاين عندنا كورال وكا. ان شاء الله كنتمناو وننالوا الاعجاب ديالكم هنا لقدام المشاركة ديالنا، لان طامحين بزاف ديال الحوايج، بزاف les activités جايين، بزاف د الحوايج ان شاء الله. انتظرونا. كنتمناو حاجة وحده كطلب او لا امنية من المسؤولين، لان هاد المسؤولين لو دعموا هاد الشباب غادي يعطيو بزاف د الحوايج. كاينه طاقة خام، كاينه المادة الخام، خاصها تسقل. باش تسقل خاص بزاف د الحوايج، مصاريف، بزاف د الحوايج، تكلفة. اللي بنادم une fois كيوصل لديك الطريق كيبغي يشقها ما كيقدرش، لان ما كاينش دعم عنده، ولا بغى يخدم ب l'autoproduction صعيبة علينا وصعيبه علينا بزاف. كنتمناو من هذا المنبر ان شاء الله لو ربي بغى يدعمونا المسؤولين اللي كاينين في هذه البلاد، وان شاء الله نتمنى لينا التوفيق يا ربي امين، وتشوفونا بعيد ان شاء الله.